كلاش ندير لكم حنا معاك. اليوم ان شاء الله نديرو واحد الكوريجي ديال ليكزامان ديال الكونطابيليتي اناليتيك. غنشوفو كيفاش كيكون لا ميثودولوجي ديال الخدمه في ليكزامان. يعني اول حاجه كونسيك تخدم عليها سميتو في لا كونطابيليتي اناليتيك قبل ما تمشي للامتحان. تخدم على الوقت حيت لا كونطابيليتي اناليتيك الاكثريه فيكم يقدر يفهم لا كونطابيليتي اناليتيك، يعني ما فيهاش شي حاجه اللي معقده بزاف، يعني تفهم الكور مزيان، تفهم لا ميثود مزيان. واحد من المشاكل اللي كيوقعوا فيها الطلبه بالنسبه لا كونطابيليتي اناليتيك كيعرف يحسب كلشي، كيعرف يحسب من الكوداشا حتى الريزولطا اناليتيك، ولكن في الامتحان ما كتقدوش الوقت. علاش؟ حيت ما تريناش على الوقت. حاول قبل الامتحان تاخذ واحد ليكزامان ديالك ديال البروف ديالك، حاول تخرج ليكزامان في الوقت، دير راسك في الامتحان طلق كرونو وخدم. يعني الا ما جبتيش الامتحان في ساعه ونص باقا خاصك الخدمه اكثر، حيت الكونطابيليتي اناليتيك كما قلت لكم كاين المشكل ديال الوقت. الكونطابيليتي اناليتيك ساهله ولكن فيها بزاف ديال لي طابلو كتخصهم الوقت باش تخرجهم، زعما. المهم لا ميثودولوجي ديال الخدمه غنشوف الكوريجي. بالنسبه لا ميثودولوجي دابا نشوف غير لا ميثودولوجي شنو كدير في لا كونطابيليتي اناليتيك. اول حاجه هي كنخرج طابلو دي ريبارتيسيون لي شارج انديريكت، يعني كنخرج هاد الطابلو ديال لي ريبارتيسيون لي شارج انديريكت. ملي كنخرج هاد الطابلو دي شارج انديريكت فين كنمشي؟ شنو هي ليطاب الثانيه؟ ليطاب الثانيه هي كنحسب لو كو داشا، يعني كنحسب لو كو داشا، ساماش. كنمشي كنحسب لو كو داشا. فوالا انا الكود برودكسيون كنمشي كنحسب لو كود داشا. من الكود داشا كنمشي كندير لانفونتير، يعني ملي كندير طابلو دو ريبارتيسيون لي شارج انديريكت. ثاني حاجه هي الكود داشا ديال لي ماتيغ بروميير. ابري كنمشي كندير لانفونتير ديال لي ماتيغ بروميير ضروري. وهاد لانفونتير غالبا كيكون في لي زيكزامان كيخدموا بالكنوب، ولكن خاصك ترد في البال اشنو قال لك البروف في ليكزامان. واش لا ميثود هي نيت الكموب، ولا يقدر يكون واحد البيج هاد العام تبدل شي حاجه يحطوا لكم مثلا الفيفو ولا ليفو. يعني انت خاصك تكون كتعرف دير لا فاليريزاسيون ديال لي ستوك بلا ميثود كموب بلا ميثود فيفو بلا ميثود ليفو. بالنسبه لا ميثود فيفو ليفو راه ساهلين، خاصك غير تفهم المعنى ديالهم. لاست ان فيرست اوت، فيرست ان فيرست اوت، يعني فيفو ليفو. بالنسبه ليفو هي لاست ان فيرست اوت، يعني اللي دخلت الاخرى هي اللي كتخرج الاولى. بالنسبه للفيفو فيرست ان فيرست اوت، يعني اللي دخلت الاولى هي اللي كتخرج عاوتاني الاولى. بالنسبه للكموب كما كتعرفوا كنحسب الموين ديال لي بري ديال لي زونطري وكنعتبروه هو البري ديال لي سورتي، سا مارش. يعني كما قلت كندير الكوداشا كندير لانفونتير ديال لي ستوك، لانفونتير ديال لي ستوك. ابري كنمشي كنقاد الكود دو برودكسيون، كنحسب الكود دو برودكسيون ديال لي برودوي اللي كاينين عندي، البرودوي ا والبرودوي بي. ابري كندير عاوتاني لانفونتير بيرمانون ديال لي ماتيغ ديال لي برودوي ديالي، سا مارش. هادو هما لي برودوي لي تصنعو او بي. ابري نشوفو ليكزارسيس ونشوفو كيفاش نخرجو هاد لا كوريجي. ملي كندير لانفونتير بيرمانون كنمشي كنحسب الكود روفيان، ومن الكود روفيان كنمشي كنحسب لا ريزولطا اناليتيك. هادي اللي لا ديمارش ديال لا كونطابيليتي اناليتيك. يعني بالنسبه للفيديو ديالي ما شاء الله يكون شويه طويل، ولكن ماشي مشكل، المهم انكم تستافدوا. يعني نبداو على بركه الله. كيفاش خاصني نخدم هاد الامتحان؟ عاوتاني اول حاجه بالنسبه للامتحان ديال الكونطابيليتي اناليتيك خاص تقرا الامتحان مزيان، تفلي الامتحان. حيت تقدر واحد لا دوني تسلت ما شفتيهاش، واحد لا دوني ما شفتيهاش تخبق لك الاكزامان كله، سا مارش. سورتو ملي كيكون ليكزامان كلاسيك. بالنسبه لك سي ام باقي تقدر تشوف ان الارقام اللي ما كتلقاهمش ما كاين كلشي في حتى حاجه ما لقيتهاش تقدر تعرف انك درتي خطا، ولكن كلاسيك ما تجيبش الاخبار حتى يخرجوا لي ريزولطا. المهم نبداو. بالنسبه لهاد ليكزارسيس ديال اليوم عندنا واحد لونتربريز فابريكي دو برودوي، لو برودوي ا والبرودوي بي ا بارتير دو ماتيغ بروميير اكس و اي. يعني هنايا عندنا جوج ديال الحوايج اللي هي مهمين، ça marche. عندنا لا سوسيتي كتصاوب دو برودوي، لو برودوي ا والبرودوي بي. يعني هذه هي لافورماسيون الاولى، يعني غادي نخدم على جوج ديال لي برودوي ا بارتير دو ماتيغ بروميير. وكاين عندي جوج ديال لي ماتيغ بروميير اللي هما اكس و اي.
ça marche. Les produits A et B sont fabriqués du même centre de production كيتصاوبوا في le même centre de production ما كاينش شي اتولي اللي كيتخصص في كل برودوي وباش نخرجوا واحد البرودوي A خاصني 1 كيلوغرام ديال X و 1 كيلوغرام ديال Y ça marche وباش ندير لا برودكسيون ديال B كنحتاج عاوتاني نفس الكونتيتي اللي كنستعملوهم في A يعني 1 كيلوغرام ديال X و 1 كيلوغرام ديال Y ça marche هادو هما المعلومات الاولين يعني عندي دو ماتيير بروميير عندي دو برودوي فيني وكل برودوي فيني شحال كنستعمل فيه ديال لي ماتيير بروميير كيعطيوني لي ستوك انيسيال بالنسبه لي ستوك انيسيال كنستعملوهم في لانفونتير بيرمانونس يعني عندنا لي ستوك انيسيال ديال لي ماتيير بروميير اكس و اي لا كونتيتي اللي شريناها و البري داشا ça marche وعطاونا عاوتاني لي ستوك انيسيال ديال لي برودوي فيني اللي كاين عندنا في ستوك والثمن ديالهم ça marche ابري عطاونا لي زاشات د ماتيير بروميير قالوا لنا ان شحال شرينا بالنسبه لاكس 30000 بالبري داشا ديال 26.5 دراهم شرينا في ايكغيك 22000 كيلو بهذا لو مونطون ça marche في لا برودكسيون غنديروا لا برودكسيون ديال في لا برودوي ا نديروا فيه لا برودكسيون ديال 27000 غادي نصنعوا 27000 ديال البرودوي ا و 46000 ديال البرودوي بي ça marche هنا طابلو دي شارج انديريكت هذا الطابلو عطاونا ديجا لا ريبارتيسيون بريمير ديجا كاينه غنديرو حنا غير لا ريبارتيسيون سيكوندير ça marche عطاونا لي زونيتي دو فو من اهم الحوايج خاصك تميتريزيهم هي لونيتي دو فو حيت لونيتي دو فو هي واحد لاكلي واحد السوارت واحد الساروت اللي كتحل بها هذا الطابلو مهمه بزاف الا فهمتيها غتجاوب في الامتحان مزيان الا ما فهمتيهاش تقدر تغلط فهاد الا غلطتي من الطابلو الاول اللي هو الطابلو دو ريبارتيسيون دو شارج انديريكت الا غلطتي من هذا الطابلو ما يطلق حتى حاجه كلشي غيكون عندك غلط ça marche يعني خاص هذا الطابلو نخرجو هو هذا وفي الوقت يعني بالنسبه للطابلو هو هذا الزونيتي دو بالنسبه لا بروفيزيونمون هي 1 كيلوغرام دي ماتيير اش بي بالنسبه لا برودكسيون 1 اونيتي برودوي يعني وبالنسبه لا ديستريبيسيون 1 اونيتي فوندو عطاونا لي ستوك لي فون ديال لا بيريود بالنسبه للA بعنا فيها 25000 بالنسبه للبي بعنا فيها 40000 والبري ديال كل وحده فيهم ça marche لو طرافاي فير هو غادي نخرجوا لا ريزولطا اناليتيك وغادي نجبدوا هادشي كلشي يعني نصاوبوا الطابلو لا ريبارتيسيون دو شارج انديريكت نجبدوا الكود داشا ديال لي ماتيير بروميير نجبدوا الكود دو برودكسيون دي برودوي ونجبدوا الكود ريفيان اي لو ريزولطا اناليتيك دي برودوي ça marche هنايا انا نحلو هنا واحد الفيشي اخر باش هنا نجبدوا منه المعلومات ça marche وهنا غتكون عندنا لا كوريكسيون سي بون يعني هنايا اي حاجه خدمت بها غنعلمها غنديرو هنايا حيت في الامتحان دي معاك واحد الماركور اي حاجه استعملتيها علمها في الاخر الا لقيتي شي انفورماسيون ما تستعملاتش عرف ان خاص هذيك الانفورماسيون ما دخلتيهاش في شي بلاصه خاص تدخل فيها يعني قلنا ان عندنا دو ماتيير دو برودوي فيني اللي هما ا و بي عندنا دو ماتيير بروميير اللي هي ا و بي باش نصنعوا ا خاصنا واحد 1 كيلوغرام ديال اكس و 1 كيلوغرام ديال ايغريك وبالنسبه للبي باش نصنعوا واحد البرودوي بي خاصنا دي ماتيير بروميير نفس لي كونتيتي ديال لي ماتيير بروميير اللي كنستعملوهم في ا ça marche هادي لانفورماسيون الاولى خاصنا نعرفوها ابري دابا نمشيو نخرجوا طابلو دي شارج انديريكت طابلو دو ريبارتيسيون دو شارج انديريكت هنا في هذا الطابلو اول حاجه خاصنا نديروها نورمالمون هي لا ريبارتيسيون بريمير ولكن هنا عطاونا ديجا لا ريبارتيسيون بريمير كاينه ديجا لا ريبارتيسيون بريمير ديجا كاينه يعني حنا غنديرو غير لا ريبارتيسيون سيكوندير هنا التوتال ديال لا ريبارتيسيون سيكوندير باش نخرجوا هاد لا ريبارتيسيون سيكوندير كنعرف ان في هاد لي سونتر اوكسيليير خاص نلقى فيهم صفر يعني خاص تكون عندي هنايا صفر بالنسبه لهاد لي توتال ديال لي سونتر اوكسيليير خاص تكون ايكالاسيون باش تكون كتساوي صفر
خاصني نحل واحد المعادله. يعني هنا عندنا مجاهيل، عندنا ما كنعرفوش القيمه ديال هنا ديال لو بيرسونيل. حيت نمشي لهاد الطابلو هذاك سا مارش. شوف الطابلو هنا ديجا عطاونا هنا 20 وهنا 10، ولكن هنا ما كنعرفوش القيمه ديالو. تقدر تقول راه كاين هنا 20 يعني هنا 80. هذا 20 ماشي بارابور فيرتيكال، هي اوريزونتال. 20 10 40 30 كتعطيك 100%. سا مارش. يعني عندنا هاد المونطو ديال هنا ما كنعرفوش كيفاش كنقدروا نخرجوا هاد لي مونطو ديال في لا ريبارتيسيون سيكوندير. قضيه سهله، كنستعمل ندمه على هاد الشكل. كيكون عندي بي كيساوي هنا بي سمينا بيرسونيل وهنا ادمينستراسيون. بالنسبه للبيرسونيل كيساوي هاد المونطو توتال اللي كاين عندي هنا زائد كنشوف شحال عندي هنا بالنسبه للمئويه اللي كاينه هنايا 20، يعني كنحط هنا 0.2 ادمينستراسيون. 20% ديال الادمينستراسيون هي اللي كتساوي هنايا بي. سا مارش. يعني بي اللي كنقلبوا عليها هي هاد لو مونطو بلس هاد لو مونطو. سا مارش. بالنسبه ل باش نخرجوا هي المونطو التوتال اللي كاين عندي اللي كاين عندي هنايا زائد 10%، حيت ديجا كاين عندي واحد 10% بالنسبه لو بيرسونيل هنايا كنحطو 0.1 10%. ابري كنحل هاد النظمه سهله باينه. كناخذ هادي كناخذ وحده كنجبد فيها كنعاود في الاخرى. مثلا هاد كنجي كنعاود هادي كلها هنا عندي كنجي كنعاود هادي كلها بلاص سا مارش. بلاص كنعاود كلشي كنخرج بي. ملي كنخرج بي كنجيب بي كنعاودو هنايا كنلقى سا مارش. ساهله شي شويه ديال الماط وتجبد لي كالكول تجبد الحساب ديالك. سا مارش. حتى بالنسبه للكالكول حتى هي مشكل كبير بالنسبه للامتحان. تقدر تزيد صفر ولا تنقص صفر كلشي مشى. يعني النهار الامتحان خاصنا نركز على لي كالكول اشنو كنكتب اشنو كنطابي في هذاك لي كالكول. وملي المستحسن ملي تكمل دير فيريفيكاسيون اللي باقي عندك الوقت. سا مارش. دابا ملي لقينا هاد لي مونطو سا مارش. ملي لقينا هاد لي مونطو سا مارش حسبنا هادي يعني الا درنا دابا التوتال غنلقاو هنايا صفر. الا درنا التوتال غنلقاو هنايا صفر. هاد لو مونطو بلس هذا ناقص هذا غتعطينا المونطو. سا مارش. عاوتاني هنايا هاد لو مونطو نقصوا ليه هذا ونزيدوا ليه هذا غتعطينا هنا صفر. هاد لو مونطو دابا خاصنا ندير ليه لا ريبارتيسيون على حساب لي كلي اللي عطاوني هنايا 30%، هنايا 10%، هنا 30%، هنا 30%. كناخذ هاد لو مونطو كنضربو في 10% كنحطوه هنا. عندي هنايا شحال؟ عندي 30%. كناخذ هاد لو مونطو كنضربو في 30%. هاد لو مونطو كنضربو في 30% كتعطينا هاد لو مونطو. سا مارش. على هاد الشكل كنمشي هنايا شنو عندي هنايا؟ عندي عاوتاني 30. كناخذ نفس المونطو كنضربو في 30 كتعطيني هاد الارقام كلهم. سا مارش. هنايا نفس البلان كناخذ هاد المونطو اللي هو 42 كنضربو فوا شحال عندي هنا في لاكلي د ريبارتيسيون نشوفو عندي 20 كنضربو في 20 كتعطيني هاد المونطو. كنمشي لهنايا كنشوف شحال عندي في لاكلي عندي 10. هاهي 10 يعني كناخذ هاد المونطو كنضربو في 10% كتعطيني هاد المونطو. سا مارش. هادشي دابا كيفاش كنلقى توتال ديال ريبارتيسيون سيكوندير؟ كندير هاد لو مونطو بلس هاد لو مونطو بلس هاد المونطو كتعطيني توتال ديال لابروفيزيون. توتال ديال السونتر برينسيبال ابروفيزيون. نفس الشيء لا برودكسيون نفس الشيء لا ديستريبيسيون. يعني كنمشي للمرحله الثانيه اللي هي مهمه اكثر اللي هي يونيتي دوفر. هاد لونيتي دوفر خاصني نفهمها. قالوا لي 1 كيلوغرام دي ماتيير اشتي. يعني كنمشي كنقلب على لي زاشا فين كاين لي زاشا هي لي زاشا 1 كيلوغرام دي ماتيير اشتي. فين هي؟ ها هو ديال اكس هي ديال ايكغيك هما دي ماتيير بروميير بجوجهم. تماش هما دي ماتيير بروميير. كنجمع هاد التوتال مع هاد التوتال كتساوي شحال؟ تعطيني 52000. كنمشي كنحط هنايا 52000. تماش. هنايا قال لي اون اونيتي برودوي يعني كنمشيو لا برودكسيون شحال صنعنا. الا مشينا لا برودكسيون هي لا برودكسيون درنا لا برودكسيون ديال هاد ديال 200 ديال 27000 في و 46000 في بي. كنجمع هاد لي مونطو بجوجهم كتعطيني 7000 ولا كتعطيني 73000.
كنحطها هنا سامارش. كنمشي لا ديستريبيسيون ديال لنا ان اونيتي فوندو، كنمشي لي فوند سامارش. يعني كلشي كاين عندي في لي دوني. كنمشي لي فوند، ها هي لي فوند دو لا بيريود شتيهم لي فوند دو لا بيريود. في لي فوند دو لا بيريود كنشوف شحال بعنا ديال ا شحال بعنا ديال بي. بعنا في ا 25000 وبعنا في بي 40000، الا جمعناهم غتعطيني 65000. هاي عاد لقيناه سامارش. يعني دابا شنو بقى؟ خاصني ندير توتال ديال لا ريبارتيسيون سيكوندير. انا التوتال اللي كان عندي هنا في الطابلو كنقسمو على النومبر ديال لونيتي دوفر كتعطيني 15.5. يعني كناخد هاد المونطون اللي هو 806000 مقسوم على 52000 كتعطيني 15.5. نفس الشيء بالنسبه للا ديستريبيسيون ولا برودكسيون. هذا المونطون ديال التوتال ديال لي ريبارتيسيون سيكوندير مقسوم على النومبر دي زونيتي دوفر كتعطيني 33.3. انا كناخد التوتال ديال لي ريبارتيسيون سيكوندير ديال لا ديستريبيسيون كنقسمها على النومبر دي زونيتي دوفر ديال لا ديستريبيسيون كتعطيني 22.15. سامارش. دابا خرجنا هادشي ديال طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. الا فهمتوش شي حاجه قولوها ليا في الكومونتير، حيت باقيين ان شاء الله دي زيكزامان اخرين نديرو لهم تصحيح. هنا نمشيو دابا للكوداشا. الكوداشا حتى هو ساهل، مفيش حتى شي حاجه اللي هي معقده. ملي كنمشي كنوصل للكوداشا فين كنمشي؟ فين كنركز المعلومات ديالي؟ كنركز المعلومات ديالي على لي زاشا. كنمشي للجهه ديال لي زاشا. فين كاين لي زاشا؟ ها هما لي زاشا لقيتهم، ها هما لي زاشا. هاهي عشا ديال ماتيير بروميير. عندنا اكس عندنا ايكغيك. عندنا اكس لا كونتيتي ديالها 30000، البري داشا هو 26.5. كنمشي ايكغيك شحال فيها؟ ايكغيك فيها 22000 كيلوغرام، شريت 22000 كيلوغرام وكل كيلوغرام شريناه 47.5 درهم. يعني كنمشي كنحط هاد المعلومات في البري داشا. في البري داشا كنحط لا كونتيتي اشتي فوا البري يونيتير كتعطيني توتال بالنسبه لا. يعني بالنسبه لا كناخد لا كونتيتي اشتي فوا البري يونيتير كتعطيني توتال. سامارش. كذلك هذا بالنسبه للبرودوي اكس، بالنسبه لماتيير بروميير اكس وبالنسبه لماتيير بروميير ايكغيك نفس الشيء. كناخد لا كونتيتي اشتي فوا فوا البري داشا، يعني الكونتيتي اشتي فوا الكونتيتي اشتي فوا البري داشا وكتعطيني توتال. سامارش. كيبقى ليا اشنو كنقول شنو هو الكو داشا؟ الكو داشا هو البري داشا بلس لي فري داشا. بالنسبه لي فري داشا اللي كاين هنا ممكن يكونوا دي فري داشا اللي هما ديريكت، يعني كناخذوهم من المعطيات وكندخلهم في الجدول. وديما كيكون عندي دي فري داشا اللي هما انديريكت اللي كنجبدهم من الطابلو. الا مشيت هنا للطابلو عندي ابروفيزيونمون. الكلمه ديال ابروفيزيونمون وديال اشا اشنو كتعني؟ ملي كنهضر على ابروفيزيونمون كتجمع جوج ديال الكلمات. ابروفيزيونمون كتعني لاشا اي لو ستوك. اشا بلس لو ستوك. اللي كنهضر على لاشا بلس لو ستوك كنقول ابروفيزيونمون. ملي كنقول اشا ما فيهاش ستوك. يعني بالنسبه لابروفيزيونمون هما واحد لي شارج اللي داخلين في لاشا، حيت لو ستوك هو من لي فري ديال لاكيزيسيون ولا فري داشا. سامارش. كيفاش كناخذوه؟ عندي هنا l'unité d'œuvre هي 1 كيلوغرام دي ماتيير اشتي، وعندنا الكو ديال l'unité d'œuvre هادو اللي كنستعملو. هنا كنجي كنحط بالنسبه للاكس العدد ديال لي زونيتي دوفر. قالوا لي 1 كيلوغرام اشتي، يعني كناخذ 1 كيلوغرام اشتي ديال الماتيير اكس اللي هو 30000. كنضربو فوا l'unité d'œuvre، كنضربو فوا l'unité d'œuvre كتعطيني توتال ديال لي شارج انديريكت ديال لي فري داشا. سامارش. نفس الشيء بالنسبه للإيكغيك، كناخذ لا كونتيتي ديال لي زونيتي دوفر اللي هي 1 كيلوغرام دي ماتيير اشتي ديال إيكغيك اللي هي 22000 فوا الكو ديال لونيتي دوفر فوا كتعطيني توتال. تماش. يعني ملي كتعطيني توتال كنجمع هذا مع هذا كتعطيني الكو داشا ديال اكس، وهنا كنجمع هاد الجوج كتعطينا الكو داشا ديال إيكغيك. يعني دابا لقيت طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت ولقيت الكو داشا. غنمشي نحسب لانفونتير بيرمانونت ديال لي ستوك. بالنسبه لانفونتير بيرمانونت ديال لي ستوك اول حاجه كنمشي كنشوف لي ستوك انيسيال.
كنمشي عندي المعطيات كنشوف فيهم لي ستوك انيسيال. عندي لي ستوك انيسيال ديال اكس هما هادو. عندنا في ستوك انيسيال 45000 كيلوغرام، كل كيلوغرام ب 36. بالنسبه لإكريك عندنا 66000 كيلوغرام، وكل كيلوغرام 69 غرام. كنحط هادو في لي ستوك انيسيال. هنايا لي ستوك انيسيال ها هما صامرش. داكشي اللي كاين عندي في ستوك انيسيال ها هو الكونتيتي ديال ستوك انيسيال فوا البري ديال ستوك انيسيال، وكتعطيني توتال ديال ستوك انيسيال. صامرش. كنمشي نفس الشيء بالنسبه لإكريك، كونتيتي ديال ستوك انيسيال فوا البري ديال ستوك انيسيال، وكتعطيني توتال ديال ستوك انيسيال. كنمشي لي زونطري. لي زونطري بالنسبه لي زونطري شنو كندير؟ كناخد هاد لا ليني ديال الكود اشا ديال اكس، حيت انا خدام في اكس. كناخد الكود اشا ديال هذاك لا ليني ديال الكود اشا ديال اكس كنحطها هنايا. هاد لا ليني 3000 فوا 42 كتعطيني هاد لو مونطو. كناخدها كنحطها هنايا في لي زونطري. صامارش. كنحطها في لي زونطري. يعني دابا لقيت لي زونطري، اشنو باقي خاصني دابا نشوف لي سورتي. كيفاش غنلقى هاد لي سورتي كنشوف شحال غادي نستعمل في لا برودكسيون. قبيله قلنا انا باش نستعملو الا رجعت المعطيات باش ندير لا برودكسيون ديال ا ولا ديال بي، كنستعمل 1 كيلوغرام ديال اكس و 1 كيلوغرام ديال ايكغيك. 1 كيلوغرام ديال اكس 1 كيلوغرام ديال ايكغيك. ولا مشيت لا برودكسيون شحال صنعنا، كنشوف شحال صنعنا في لا برودكسيون. عندي لا برودكسيون. بالنسبه لا برودكسيون عندي 27 و 46. 27 و 46. الا جبنا 27 و 47 غتعطينا شحال؟ غتعطينا هي 73. كيفاش لقينا 73؟ هي 27 زائد 46. وعلاش خدينا ندير لا برودكسيون؟ حيت خاصنا 1 كيلوغرام باش نصنعو كل اونيتي ديال ا، وكل كيلوغرام باش نصنعو كل اونيتي ديال بي. شحال صنعنا ديال بي؟ شحال صنعنا ديال ا؟ صنعنا في ا 27 وصنعنا في بي 64. كون قالوا لنا مثلا باش نصنعو ا خاصنا 2 كيلوغرام ديال اكس، وباش نصنعو بي خاصنا 1 كيلوغرام. يعني هنا غادي نمشي هنا الكونتيتي ديال لا برودكسيون ديال ا، غادي ناخذ هذيك الكونتيتي اللي هي برودوي كنضربها فوا 2، حيت باش ندير لا برودكسيون ديال هاد لونيتي خاصني 2 كيلو. ولكن لا، هنايا قالوا لي باش نصنع واحد لونيتي خاصني 1 كيلو. يعني كناخذ هذيك لا كونتيتي ديال اكس كنضربها في واحد، يعني بلا ما نضربها في واحد زعما كنلقى لي سورتي، كنلقى الكونتيتي ديال لي سورتي. مارش. ملي كنلقى لا كونتيتي ديال لا سورتي كنستعمل هاد البري اللي لقيتو هنا. هاد البري كيفاش لقيت هاد البري؟ باش نلقى هاد البري كندير التوتال ديال هادو، التوتال ديال لي توتال، كندير التوتال ديالهم، كنلقى التوتال هنايا، كنقسمو على التوتال ديال لي كونتيتي. يعني كناخذ التوتال ديال لي توتال وكندير التوتال ديال لي كونتيتي، من بعد كندير هاد التوتال مقسوم على لا كونتيتي كتعطينا هاد لو بري. هو اللي كنستعملو هنا. هذا هو الكموب. حيت قلنا في هاد التمرين غنخدمو بالكموب. كون مثلا كان في فو ولا لي فو غادي نخدمو بميثود اخرى. صامارش. يعني كنديرو الكموب، كنحسبو الكموب كنحطوه هنا. ملي كنحسب هاد الكموب كنحطوه في البري اونيتي ديال الجهه الاخرى كلها. صامارش. البري كنحطوه هنايا كله. يعني هذا لقيت الكونتيتي كنضربها في لو بري كتعطيني توتال. صامارش. هادي التوتال ديال لي سورتي. صامارش. باش نمشي نلقى ستوك فينال ساهله. الستوك اللي كاين عندي هنايا ناقص لي سورتي، التوتال ديال الستوك اللي عندي ناقص لو سورتي كتبقى عندي واحد 2000. هاد 2000 كنضربها في هاد البري كتعطيني هاد التوتال. وضروري خاصني نلقى هاد التوتال ديال هاد البلاصه، هاد التوتال كيساوي هاد التوتال. ضروري نلقى هاد ليغاليتي. صامارش. نفس الشيء كنديرو في لا ماتيير بروميير إكغيك. نفس الشيء باش ما نكثروش في الوقت. صامارش. نمشيو للكود دو برودكسيون. بالنسبه للكود دو برودكسيون ديال ا، باش نصنع واحد ا شنو كنستعمل ماتيير بروميير إكغيك و اكس. شحال كنستعمل؟ نبداو باكس. قلنا باش نصنعوا واحد ا كنستعملوا 1 كيلو ديال اكس وكنستعملوا 1 كيلو ديال إكغيك. صامارش. هادشي اللي كنستعمل. يعني كنجي هنا
شحال اللي درت ليه لا برودكسيون، شحال من اونيتي اللي هي برودوي ديال ا. صنعنا 27000، صنعنا 27000 ديال ا. شحال خاصنا ديال لي ماتيغ بروميير ديال اكس باش نصنعو 27000؟ خاصني 27000، حيت باش نصنع كل اونيتي ديال ا خاصنا 1 كيلو ديال اكس، يعني كنخليها 27. كنمشي لإيكغيك، شحال خاصني ديال إيكغيك؟ قلنا أن باش نصنع واحد لا كونتيتي ديال أ خاصني 1 كيلوغرام ديال إيكغيك، يعني شحال خاصني ديال إيكغيك باش نصنع 27000؟ خاصني 27000. صامارش. كون مثلا قالوا لي اللي باش نصنعو واحد أ خاصني 3 كيلو ديال إكس، اشنو غندير؟ كناخد لا كونتيتي اللي هي برودوي اللي هي 27000 وكنضربها فوق 3 باش تعطيني لا كونتيتي اللي كنحتاجها في لا ماتيغ بروميير اكس، ولكن هنا قالوا لي واحد يعني كتبقى 27. صامارش. يعني هذه باينه وهذه باينه. البخي منين جبت البخي كنجيبو من الطابلو ديال لانفونتير بيرمانونت. في لانفونتير بيرمانونت انا لقينا البري هو 38.4 هي هذه، ولقينا هنا بالنسبه لإيكغيك البري هو 67.5. صامارش. دابا لقينا لي بري بالنسبه لي توتال ساهل، لو توتال هو الكونتيتي فوا لو بري كتعطيك توتال. صامارش. كنمشيو لي شارج انديريكت اللي كاين عندي في الطابلو، حيت الا مشيت للطابلو دي شارج انديريكت كاين عندي لا برودكسيون. ها هي لا برودكسيون، لونيتي دوفر هي ان اونيتي برودوي، عندي توتال ديال ريبارتيسيون سيكوندير هو هذا. لونيتي بالنسبه لونيتي دوفر هي ان اونيتي دو برودوي، عندي هنا النومبر دو زونيتي دوفر، عندي لو كو دو لونيتي دوفر. صامارش. يعني هنا شارج انديريكت كناخد 27000 حيت هنا اونيتي برودوي، يعني شحال صنعنا ديال ا؟ صنعنا 27000، كناخد 27000 هادي باينه. البري منين جبتو؟ البري كنجيبوه من الطابلو وكندير هنا هذا الكونتيتي فوا لو بري كتعطيني توتال، كنجمع هاد لي توتال كتعطيني هاد لو مونطون. صامارش. كتعطيني هاد لو مونطون. كنتمنى ان كلشي غادي مزيان وكتفهموا كلشي. نمشيو هنايا الكود دو برودكسيون ديال بي، نفس البلان نفس العمليه. كنستعمل باش نصنع البي كنستعمل الكود داشا ديال ماتيغ اوتيليزي ديال اكس، يعني شحال كنستعمل ديال اكس شحال كنستعملو ديال ماتيغ بروميير غريك. هنايا بالنسبه لنفس الشيء بالنسبه ل او بي ما كاينش الفرق. عندنا باش نصنعو واحد بي خاصنا كيلوغرام ديال اكس وكيلوغرام ديال ايكغيك. شحال صنعنا ديال بي؟ صنعنا 46000. اللي شفنا في المعطيات صنعنا 46000، يعني 46000 اللي صنعنا ديال بي. شحال كنحتاجو ديال اكس؟ كنحتاجو 1 كيلو، يعني كتبقى هي 46، كتبقى هي 46. صامارش. بالنسبه نفس الشيء بالنسبه لبي ما نعاودوش نفس الهضره. لي بري هذا جبناه كما قلت لكم من الطابلو، هذا جبناه من الطابلو ديال لانفونتير بيرمانونت. كنحسب كتعطينا لي توتال. كيبقاو لي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت هما اونيتي برودوي. شحال صنعنا ديال بي؟ صنعنا 46. البري جبناه من الطابلو كما قلت لكم. كندير التوتال كتعطيني التوتال ديال الكو دو برودكسيون ديال بي، يعني لقينا دابا الكو دو برودكسيون ديال بي و ديال ا. صامارش. كنمشي كندير لانفونتير بيرمانون. ملي كنوصل عاوتاني لانفونتير بيرمانون كنرجع لي ستوك، كنشوف لي ستوك. هنا هما لي ستوك، ها هما لي ستوك. كنشوف هنا لي ستوك، لي ستوك فينال، لي ستوك انيسيال عفوا ديال ا، و لي ستوك انيسيال ديال بي. صامارش. بالنسبه ل كاين عندنا في لي ستوك انيسيال 6750 اونيتي وكل اونيتي 130 درهم. صامارش. بالنسبه للبي عندنا 11500 اونيتي وكل اونيتي 141 درهم. صامارش. هادشي بالنسبه لي ستوك انيسيال. يعني لي ستوك انيسيال كيكون ديما هنا لا كونتيتي ديال لو ستوك انيسيال فوا لو بري ديال لو ستوك انيسيال كتعطيني توتال. صامارش. بالنسبه لهاد لي زونطري باش نلقاو لي زونطري ديال ا هو هاد لا لين الاخر ديال الكود برودكسيون. هذا لا لين الاخر ديال الكود برودكسيون ديال ا كناخدو كنحطو في لي زونطري. كناخد هذيك لا لين كنحطو في لي زونطري هنايا. صامارش. كنحطو في لي زونطري كيما قلت لكم. كنجمع التوتال ديال لي توتال كتعطيني هاز توتال. كنجمع التوتال ديال لي كونتيتي كتعطيني هاز توتال. كنقسم توتال هاز توتال هذا كنقسمو على لا كونتيتي كتعطيني الكموب. هاد الكموب كناخدو كنحطو هنا، كنحط هاد الكموب هنا. صامارش. هنايا فين غنلقى هاد لي سورتي؟ كيسيون ديال لي كونتيتي ديال لي سورتي. فين كنلقى لي سورتي ديال لي فونت؟ يعني كنمشي لي فونت كنشوفو شحال بعنا ديال ا. بالنسبه ل ا بعنا فيها 25
1000 كناخد هنا 25000 كنحطها هنا 25000 ما كنضربهاش في البري دو فونت كنضربها في لو كو اللي لقيناه هنايا في هاد الكموب اللي لقيناه هنايا كناخدو هاد الكونتيتي اللي هي فوندي فوق هاد الكموب اللي لقيناه هنايا كتعطينا هاد التوتال سا مارش. بالنسبه لي ستوك فينال كما قلت لكم ساهل ستوك فينال هو التوتال اللي كاين عندي هنايا كنقص ليه هاد لو مونطو ديال لي سورتي كيبقى لي ستوك فينال كنضربوه حتى هو في الكموب كيعطينا التوتال كنجمع هادو خاص هاد لي توتال اللي كاين عندي هنايا يساوي التوتال اللي كاين عندي هنايا سا مارش. نفس البلان بالنسبه للبي كناخد لي كونتيتي انيسيال هادي لي كونتيتي انيسيال البري انيسيال هاد البري انيسيال كتعطيك التوتال سا مارش. لي سورتي كنمشي لكل برودكسيون ديال بي كناخد هذاك التوتال ديالو يعني لا ليني الاخر كناخدو هو هذا 46139.2 هو لا ليني الاخر ديال الكود دو برودكسيون ديال بي كنحطو في لي زونطري كندير التوتال ديال لي توتال كما العاده توتال ديال لي توتال ديال لي كونتيتي كنقسمها التوتال على لي كونتيتي كتعطيني الكموب هاد الكموب كنجي كنحطو هنايا كنمشي خاصني نجبد لي سورتي الا خاصنا نمشي لي فونت شحال بعنا ديال بي بعنا فيهم 40000 هاد 40000 كنحطها هنايا هاد 40000 فوا الكموب كتعطيني هاد التوتال هنا لي سورتي كما قلت لكم باينين هما توتال هنايا موا لي سورتي كتعطيني ستوك فينال هاد ستوك فينال كنضربو فوا الكموب كتعطينا التوتال وكنحسب عاوتاني التوتال اللي خاصني نلقاه كيساوي هاد التوتال ديال الجهه الاخرى سا مارش. لقينا دابا لانفونتير بيرمانون ديال بي هنا ماشي لي ماتيغ بروميير هما دي برودوي فيني ديال بي خاصني نمشي دابا نحسب الكو دو روفيان اشنو خاص ندخل باش نلقى الكو دو روفيان خاصني ندخل لي شارج انديريكت دو ديستريبيسيون لي شارج انديريكت دو ديستريبيسيون فين كنلقاوهم في لي شارج كنلقاوهم هنايا في لو طابلو ديال لي شارج دو ريبارتيسيون انديريكت حيت عندنا واحد السونتر داناليز اللي هو برينسيبال ديال لا ديستريبيسيون عندنا l'unité d'œuvre هي ان unité vendue عندنا لو كود d'unité d'œuvre هو 22.15 ça marche. باش نحسبو الكود روفيان كناخدو هاد لو مونطو اللي لقيناه هنايا فين كنجيبو هاد لو مونطو ديال 25000 ديال في لا كونتيتي و 37.36 و هاد لو مونطو توتال فين كنلقاوه هذا كنجبدوه من هاد الطابلو هنا هو هاد لانفونتير بيرمانونت في لي سورتي كناخد هاد لا سورتي في لانفونتير بيرمانونت ديال لي ماتيير و ديال لي برودوي فيني بالنسبه للبرودوي كناخدو هاد لا لين ديال لي سورتي كنحطها هنا لا لين ديال لي سورتي كنحطها هنا سا مارش هي هادي كنزيد ليها لي شارج انديريكت دو ديستريبيسيون لونيتي دوفر بالنسبه لي شارج دو ديستريبيسيون هي انديران هي ماشي انديران ان اونيتي فوندو شحال بعنا في بعنا في 25000 كناخد هاد 25000 كنضربها في الكو ديال لونيتي دوفر كاين في الطابلو اللي كيساوي 22.15 كتعطيني هاد التوتال كنجمع لي توتال كتعطيني الكو دو روفيان هذا الكو دو روفيان بالنسبه للكونتيتي كتبقى هي الكونتيتي فوندو و كناخد هاد التوتال كنقسمو على لا كونتيتي كتعطيني البري اونيتير ديال الكو دو روفيان سا مارش. نفس الشيء بالنسبه لبي كناخدو هاد لا لين كناخدوه من لي سورتي ديال بي كناخدو هذا لي سورتي ديال بي فين كنلقى لي سورتي ديال بي كاين في لانفونتير بيرمانونس ديال بي هو لانفونتير بيرمانونس ديال بي كناخدو هاد لي سورتي هادو كنحطوهم هنا كنمشي لي شارج انديريكت دو ديستريبيسيون بالنسبه لونيتي دوفر في الطابلو هي ان اونيتي فوندو شحال بعنا في بي بعنا فيها 40 كنحط هنايا 40 و كنحط هنايا البري ديال لونيتي دوفر كنحسب التوتال يعني الكونتيتي فوا البري كنجمع هاد لي توتال جوجهم كتعطيني الكو دو روفيان الكونتيتي كتبقى ديما الكونتيتي فوندو كناخد التوتال مقسوم على الكونتيتي فوندو كتعطيني البري اونيتير ديال الكود روفيان كيبقى هي لو ريزولطا اناليتيك راه ساهله كناخدو الشيفر دافير كيفاش كنحسبو الشيفر دافير كنمشيو لي فوند شحال بعنا وبشحال بعنا 25000 22 ب 2200 درهم
بالنسبه بالنسبه للبي بعنا 40,000 ب 220 درهم. زعما هي اللي كنحطها في الشيفر دافير. كناخد الشيفر دافير كونتيتي كما قلت لكم، كل اونيتي بعنا 200 درهم، كتعطيني توتال ديال الشيفر دافير. كذلك بالنسبه للبي كونتيتي اللي بعناها البري فوند كتعطينا الشيفر دافير. حسبنا الشيفر دافير الكود روفيان كناخدو من الطابلو، كناخدو من الطابلو ديال الكود روفيان، كناخدو هذاك لا ليني الاخر ديال الكود روفيان كنحطو هنايا وهذا. بالنسبه للبي كذلك لا لين الاخر ديال الكود روفيان كنحطو هنايا. هنا ما كنديرش زائد، هنايا كندير ناقص لو شيفر دافير موان الكود روفيان، كتبقى عندي هذه هي لا ريزولطا اناليتيك، يعني شيفر دافير موان الكود روفيان كتبقى عندي لا ريزولطا اناليتيك. هنا كندير شيفر دافير، هنا شنو هي هنا مش 8000، هي تبقى 25,000 هي كونتيتي اللي بعناها، تبقى 25,000 هنايا، تبقى 25,000 وهنا كتبقى عاوتاني 40,000 الكونتيتي فوندو. من بعد كناخد التوتال كنقسموها على الكونتيتي فوندو اللي هي 25,000 كتعطيني البري اونيتير ديال لو ريزولطا، البري ديال لو كان، شحال ربحنا في كل اونيتي. هاد المونطو كيمثل شحال ربحنا في كل اونيتي. هنا بالنسبه كل اونيتي كيربحو فيها 40 درهم اونص، وبالنسبه للبي كيربحو فيها تقريبا 10 درهم. كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا لا فيديو، وبون كوراج، الله يعاونكم. ما تنساوش تابوناو في لاشين باش يوصلكم ديما الجديد. حاولوا تبارطاجيو مع صحابكم باش كلشي يستافد من هذا لا فيديو. وكنقول لكم مره اخرى بون كوراج، الله يعاونكم. اللي عنده دي كيستيون يحاول يحطهم في الكومونتير، اللي عنده شي حوايج زبنا عليهم